الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ هل ينفع المريض يكون عنده السكر التراكمي مرتفع وهو ما عندوش سكر؟ ينفع. هل ينفع المريض يكون عنده السكر التراكمي منخفض وما بيعبرش عن ارتفاع مستوى السكر في الدم عنده؟ ينفع. يعني ايه؟ يعني باختصار السكر التراكمي ده عبارة عن ايه؟ أنا لو جبت شوية عصير أو شوية مية بسكر ودلقتهم أو كلتهم هنا كده على المكتب هيلزقوا في الحتة دي، أو حطيتهم على هدوم، السكر بيلزق في الحاجة، تمام؟ نفس الكلام، كرات الدم الحمراء ديت حاجة بتبقى عايشة جوه جسمنا 90 يوم إلى 120 يوم. أنا في السكر التراكمي بقيس مستوى السكر جوه الخلية ديت، بقيس مستوى السكر اللي لازق في الخلية ديت على مدار فترة العمر بتاعها، تمام؟ يعني الخليه الحمراء بيبقى جواها هيموجلوبين، ده اسمه الهيموجلوبين السكري، بقوم جاي بشوف مستوى السكر اللي لازق في جوه الخليه ديت لمده من 3 الى 4 شهور، اللي هي فتره العمر النصف بتاع كرات الدم الحمراء. وبالتالي اي حاجه هتغير في فتره العمر بتاعه كرات الدم الحمراء او الهيموجلوبين اكيد هتاثر في السكر التراكمي. ازاي؟ يعني انا مثلا لو عندي حاجه اسمها امتى السكر التراكمي يبقى منخفض وما بيعبرش عن ارتفاع مستوى السكر، اجي العينه الاقي السكر التراكمي بتاعه 6 مثلا، والاقي السكر بتاعه صايم مثلا 180 200، والاقي المفطر مثلا 220. طب ايه يا جماعه اللي حصل؟ اللي حصل لو المريض ده اي حاجه هتاثر عمر كرات الدم الحمراء والهيموجلوبين، بالتالي كل ما اجي اقيس انا بقيس خليه لسه ناشئه، بدل ما عايشه 90 يوم عايشه 40 يوم عايشه 50 يوم، بقيس مستوى السكر في خليه مش 90 يوم زي ما انا متعود، لا لسه جديده، فما فيش سكر كتير لازق عليها. يعني ايه؟ عيان عنده مثلا انيميا تكسيريه، فكرات الدم الحمراء بتتكسر، بدل ما بتعيش 90 يوم بتعيش 40 50. عيان عنده مثلا فشل كلوي، تمام؟ فبالتالي برضو فتره العمر النصف او ما بيقدرش ينتج كرات دم حمراء كتير. عيان عنده مثلا تضخم في الطحال، يعني ايه تضخم في الطحال؟ يعني الطحال كبير فقاعد يكسر في كرات الدم وفي عناصر الدم، فبدل ما باجي اقيس السكر التراكمي انا ما بقيسش في خليه سليمه عايشه 90 يوم ولا 120 يوم، انا بقيس في خليه لسه مولوده عاشه 40 يوم 30 يوم 50 يوم، فبالتالي السكر التراكمي يطلع قليل وما يعبرش عن مستوى السكر. عيان بياخد مثلا اي ادويه زي مثلا الادويه اللي بتقلل كرات الدم الحمراء زي السلفازين، زي مثلا الدابكسين، زي الهيدروكسوريا، اي ادويه هتاثر لي كرات الدم الحمراء. والعكس تماما بقى، امتى يبقى السكر مرتفع وما يعبرش عن كده، يعني مستوى السكر في الدم. عيان مثلا عنده فقر دم، عيان عنده برينيشيس انيميا، نوع معين من انواع الانيميا اللي بيبقى فيها نقص فيتامين ب، عيان مثلا عنده برضو بعض انواع الادويه اللي بتزود كرات الدم الحمراء، فانت بتيجي تقيس بقى في خليه هنا عايشه 100 يوم، عيان شايل الطحال، فبالتالي لما باجي اقيس انا بقيس في كرات دم حمراء عايشه 100 يوم 90 يوم 120 يوم، اكتر من 120 يوم، عكس هناك. فهي السكر التراكمي هي السكر اللي لازق فيها كتير وهي اصلا ما بيعبرش عن كده، تمام؟ فلما بنيجي نقرا السكر التراكمي بنهتم جدا بحته ايه الحاجات الفولس نيجاتيف والفولس بوزيتيف بتاع التحليل، او امتى يبقى عالي وامتى يبقى منخفض. ده يتطرق بينا لحاجه هتكلم عليها بسرعه جدا اسمها مرحله ما قبل السكري، ودي اكتر حاجه بتقابلنا. يعني ايه؟ السكر السائم بتاعنا المفروض 110، المفطر المفروض 140، السكر التراكمي المفروض 5.7، صح؟ تمام. انا بشخص مريض السكر لما يبقى السائم بتاعه 126 او المفطر بتاعه 200 او التراكمي بتاعه 6.5. المرحله بقى ما بين 100 ل 126 وانت صايم، او 140 ل 200 وانت مفطر، او من 5.7 ل 6.5 في السكر التراكمي، دي اسمها مرحله ما قبل السكري. طب ايه اهميتها؟ ايه اللي يهمني ان انا اعرف ان العيان ده في مرحله ما قبل السكري؟ ان انا الحق ان المريض ده ما يخشش معايا في سكر، تمام؟ يعني ايه؟ هلاقي المريض ده له كرايتيريا، هلاقي المريض ده انا اللي اخلي اشجع الناس ان هم يروحوا يقيسوا السكر التراكمي او يقيسوا السكر الصايم ويقيسوا السكر المفطر للمريض ده، اللي هو مين؟ مريض فوق 45 سنه مثلا اخليه يروح يقيس عشان لو هو في مرحله ما قبل السكري الحقه. مريض مثلا عنده سنه، مريض عنده مثلا انهيلث لايف ستايل زي الناس اللي قاعده على طول ما بتتحركش، مريض عندها مثلا تكيسات في الموبايل فده بيبقى عرضه لمقاومه الانسولين، مريض بيطلع له مثلا بقع مثلا في مناطق مختلفه خصوصا كده في اسفل في خلف الرقبه اللي هي اللي اسمها كانسوز نيجريمنتس، دي علامه مهمه لمقاومه الانسولين. مريض عنده دهون على الكبد، مريض عندها خمول شديد في الغده الدرقيه مثلا او مشاكل في الغده الدرقيه برضو بتبوظ اللي هي الانسولين وتعمل مقاومه للانسولين.
مريض ضغط، انت عارفين الضغط والسكر دول اصحاب بيمشوا مع بعض، يعني بيجي الضغط وبعدين نستنى يجيله السكر، او بيجي السكر ونستنى يجيله الضغط، الا لو مريض لحق نفسه في مرحله ما قبل السكري. فبنحاول نتجنب الحاجات ديت. بقى انا افضل التراكمي بتاعي 5.7 من 10 قبل ما اخش على 6.5. الحاجه المهمه بقى ان انا اهم حاجه في الفيديو ده، ما يخافش المريض في مرحله ما قبل السكري من المنظم. المنظم هنا انا هديهوله علشان سبب من الاسباب دي. يعني احنا بنستخدم المنظم في افتكاسات الموبايل، بنستخدم المنظم في اسمها في السمنه. انا لما اديهوله انا مش معناها ان انا بقول له خلاص انت بقيت مريض سكر، كله بيخاف. بالعكس انا بحميك وبقول لك الحق قبل ما تخش في مريض سكر. دمتم بصحه وعافيه وكل عام وانتم بخير.